دكتورة شذا سالم. نعم. ماذا تفعلين؟ والله دا أجهز التصوير. جلسة تصوير. طبعا. شنو رأيك بالإطلال؟ هاي الثانية الإطلالة. هاي الثانية الإطلالتين فد شيء مختلف، مثل ما عودنا سيف ومثل ما عودنا علي بال look، بالشعر وبال make up، فد شيء يعني. دكتورة، أنت حلوة وروحك حلوة. يعني مو مسألة إنه هو، بس أنتم تعرفون شنو اللي أنا أريده وتعرفون طبيعة بشرتي. صار لنا عمر يعني احنا ويا حضرتك. فاني يعني ما اقول لا ابدا. شرف كبير لنا. شكرا، شكرا. كل عام وانت بخير، رمضان كريم عليك وعلى الاهل. ان شاء الله، ان شاء الله، وعليكم وعلى الشعب العراقي، والعراق يعني دائما بخير وصحة وسلامه. انتظرونا ويا دكتورة شذا سالم. اكو واحد ما موجود، خطيه خطفوه. هو احنا نقدر يعني بدون سيف؟ علي اسماعيل يريد، لازم هو الفيديو بس له، بس هو يسولف، مو صح دكتوره؟ يلا تفضل سولف. حبيبتي دكتوره، رمضان كريم عليك ان شاء الله. اجمعين ان شاء الله، وعليك ان شاء الله. ودائما احنا نفتتح الموسم الرمضاني ويا الدكتورة الفنانة النجمة الكبيرة دكتورة شذا سالم. شكرا، شكرا لكم ولابداعاتكم الرائعه. حبيبتنا. شكرا. يلا يلا يلا.